علاء المهدوي، انا ما ادري شوكت تشغلون عقولكم، ما ادري. يعني انا هسه ساكن بكربلاء وشيعي الحمد لله والشكر، بس صفنت على هواي امور فكرت بيها، من ضمنها السيدة عائشة زوجة النبي صلى الله عليه وآله وسلم، ليش ملقبيها ارضاع الكبير وارضاع الصغير؟ تدري ليش هذا اللقب؟ السيدة عائشة زوجة النبي غصبا عليه وعليك وعلى أكبر شخص، تاريخ ما ينكر، بس سموها أرضاع الكبير ليش؟ أتحداك هسه أنت شيخ واي تقلي ليش؟ حتى ما يتقرب لها أحد بعد النبي بزواج. يا أستاذ، مذكورة بالقرآن أنه النبي صلى الله عليه وآله وسلم أزواجه ما تاخذ غيره لأن هن وياه بالجنة، فهذا السبب.